السلام عليكم. كيفاش تصاوب passeport؟ ال plan ساهل، غير تبع معايا. اول حاجة كندخلو ل passeport.ma، كنكليكيو هنا، كتعطينا هاد ال page هادي، كنكليكيو على remplir votre demande كيف ما كتبان لكم. كليكيو عليها، كندخلو لهاد ال page هادي، كنعمرو هاد المعلومات اللي هنا شفتوهم. ولكن اول حاجة غادي خصنا هو الكود ديال ال timbre. ايوا سيدي، هاد الكود منين غادي نجيبوه؟ ساهل، غيبقى معايا. طلع achetez votre timbre en ligne، شفتوها؟ وركو عليها، كتكليكي، طق، كدوزكم هاد ال page هادي، achetez votre timbre en ligne، كتكليكيو عليها، كيعطيكم هاد ال page هادي، ها هي شفتوها. شوف، كتجي اختيار الطابع، كليكيو عليه، طابع جواز سفر، كليكيو عليه. ايوا ورك لي على ديك السليله، اضافه الطابع، عطاتكم تما 500 درهم. هبط سيدي لتحت، نمرة التليفون، كتب النمرة التليفون ديالك، 06 كذا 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 كذا. انا داير غير رقم عشوائي، ما ديوش عليه. عاودو كونفيرميو النمرة التليفون ديالكم. hop، غلطت في النمرة، معليش، زيد سمحوا لي نقادو النمرة باش داكشي يكون مضبوط. 06 طن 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 طن، زيد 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 زيد. غلطت عاوتاني، مزيان، صافي، زيد نعاودو نكونفيرميو النمرة. ça marche. الاولى عن طريق بطاقة بنكيه، من الاحسن، عارفين حنا المغاربة من اكثر ما كيخدموش la carte، غنديرو الدفع عن طريق وسطاء، يعني تمشي تخلص وافا كاش، كاش بلوس والمسائل. كتكليكيو عليها، كتعمرو هاد ال partie التحتانيه، هاد الكود كتعاودو تكتبوه، CPC تا تا تا، كليكيو عليه، voilà. après كديرو تاكيد الطلب، كيوصلكم واحد الكود في التليفون، كتشدو داك الكود كتكتبوه هنايا، كديرو تاكيد. من بعد كيوصلكم، كتيليشارجيو PDF ديالكم. تسناو وصل ال code، attends attends، صافي، هز الكود، سير اخويا الوفا كاش، كاش بلوس اللي بغيتي، ودي معاك 500 درهم. من بعد كترجع لل site، ال code وصلك في التليفون، مزيان، رجع لل site عاوتاني، compléter votre demande، طق، رجع عمر سيدي المعلومات ديالك. هذاك الكود اللي عندك في التليفون سيزيه تماك، حاول ما توري حتى شي واحد، هذاك الكود كيبقى secret، رد بالك. كتسيزي الكود ديالك فيه 16 رقم. من بعد حط المعلومات ديالك كما هي في la carte nationale، ما تزيد ما تنقص. نمرة la carte، السمية بالفرنسي وبالعربية، تاريخ ازدياد، مكان ازدياد، نمرة التليفون، boîte mail ديالك الا كان، الا ما كانش ماشي مشكل، تخليها خاوية، ال code postal ديال مدينتك، المدينة ديالك، عمر الكود. من بعد كدير valider. من بعد ما كتفاليدي كتخرج لك اسيدي ال PDF ديالك. خد ديك الاستمارة مع جوج تصاور بمعايير مطلوبه وجوج فوتوكوبي ديال la carte nationale، جمعهم في dossier وسير حطهم في المقاطعة اللي تابعه لك. من بعد غادي نعطيوك التوصيل ديالك وتسنى 7 ايام تقريبا. ملي وصلك message باللي passeport واجد، سير خذهم من المقاطعة ديالك. على سلامتك، ان شاء الله.